games.com. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معانا ومعاكم في فيديو جديد من قناتكم المفضله سيف جيمر. النهارده يا جماعه معانا افضل طريقه لعمل انترو احترافي بمجرد انك تكتب اسمك وتحط شعار قناتك. نشوف مع بعض. الطريقه عباره عن موقع في جوجل كروم والرابط موجود في الوصف. زي ما انتم شايفين يا جماعه الانترنت كتير جدا. لو جينا مثلا انترو زي ده نضغط على العلامه دي هيظهر لنا الشكل ده. نضغط على اصنع الان تظهر لنا الصفحة دي، ثم نضغط على اصنع الان. بعد كده كمان تظهر لنا الصفحة دي، نضغط على إضافة منظر. DJ on me. مناظر كتير للانترو، نختار اي منظر فيهم. مثلا نختار المنظر ده، ثم نضغط على ادخل. نقوم بكتابة النص. مثلا سيف جيمر. اسف يا جماعة، هنا نكتب سيف بس. في المكان التاني نكتب جيمر. ثم نقوم بالضغط على النمط. مثل النمط ده. ثم نقوم باختيار اللون. DJ on me. مثلا الروح نفسه. ثم نقوم بالضغط على موسيقى لاختيار الموسيقى التي تظهر أو ثم نقوم بالضغط على الاستعراض. ثم نضغط على استعراض مجاني. هو ده الانترو يا جماعة بعد عمله. ثم نقوم بالضغط على تنزيل مع علامة مائية. وكده هينزل الانترو الى الجهاز. وبكده يكون انتهى فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو متنساش تضغط لايك وتشترك بالقناه وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.